السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أصدقائي الأعزاء أهلا وسهلا بكم. النهارده هنحاول مع بعض نعرف إيه اللي بيخلي المقام مختلف عن المقام التاني، وإيه قصة الأبعاد بالتفصيل، علشان ناس كتير كل شوية تكلمني. يعني إيه بعد؟ البعد ده اللي هو زمن زي المد مثلا في القرآن كده، حركة أو حركتين. يعني أنا لما بقول بين الدو والري، بين الري والمي بعد، يعني بين الدو والري مد حركة، أقول بس ما أقدرش أقول لا، ملوش علاقة بالزمن. الأبعاد ليس لها علاقة بالزمن. طب إيه هي الأبعاد؟ الأبعاد هي الوسيلة أو هي الحاجة اللي بتخلي المقام يختلف عن مقام تاني. تعال نشوف كده. ده مقام زي مقام العجم، دو ري مي فا صول لا سي دو. أبعاده إيه؟ واحد بين الدو والري واحد، بين الري والمي واحد، بين المي والفا نص، بين الفا والصول واحد، بين الصول واللا واحد، بين اللا والسي واحد، بين السي والدو نص. دي ابعاد ايه؟ مقام العجم. طب نيجي نشوف الفرق بينه وبين النهاوند مثلا. النهاوند دو ري مي فا صول لا سي دو. تمام؟ ده السلم. علامة تحويله المي بيمول واللا بيمول والسي بيمول. علامة بيمول دي اللي هي ايه؟ دي علامة من ضمن علامات التحويل اللي بتغير في الأبعاد. هتغير في الأبعاد ازاي؟ دي علامة من علامات الخفض، انها بتخفض الصوت. البيمول بتخفض البعد، آسف. فالبيمول بتخفض ما قبلها نصف درجة وتزوده ما بعدها نصف درجة. يعني ده واحد. هنا بيمول هيبقى واحد، هيبقى نص، والنص اللي انا خدته من الواحد ده هيروح على النص ده يبقى واحد، وبعد كده واحد نص واحد واحد. دول مجموعهم 6 ودول مجموعهم 6. علامات التحويل ما هي إلا وسيلة لتغيير الأبعاد من مكان معين لمكان تاني، لكن لابد أن يكون الناتج الإجمالي 6 أبعاد. كل مقام يحتوي على 8 درجات. تعال نعد: 1 2 3 4 5 6 7 8. يبقى الشرط ده متحقق. ال8 درجات دول بينهم 6 أبعاد. ال6 أبعاد دول بيتوزعوا ازاي؟ بيتوزعوا بين الدرجات دول، تمام؟ بيشتقوا من مقام العجم. ايه اللي بيخلينا نغير في الأبعاد عن مقام العجم؟ ايه اللي بيخلينا؟ علامات التحويل، اللي هو البيمول والنصف بيمول والدييز والنصف دييز، او الناتوريل اللي هي البيكار. تمام؟ كده دي الأبعاد. برضه لحد دلوقتي ما فهمناش البعد بيعمل ايه في الصوت. احنا كده نظريا ماشي، القصه منتهيه. البعد بيعمل ايه في الصوت؟ هقول لك يا سيدي. دلوقتي الحنجره عباره عن شكل عامل كده. الاحبال الصوتيه ممسوكه من هنا كده على هيئه حرف الفي. تمام؟ حرف الفي دي كده في وضع التنفس. في وضع الكلام ده في وضع التنفس بتكون الأحبال الصوتية مفتوحة. في وضع الكلام عشان الأحبال الصوتية تكون ملمسة لبعضها بتكون مقفولة كده. تمام؟ هذا المقدار يسمى البعد. البعد اللي هو ايه؟ درجة شد الحنجرة، درجة شد الأحبال الصوتية في الحنجرة. الأحبال الصوتية ليها طول معين. الطول ده يعني أنا معايا دلوقتي وتر شده كده. كل ما بشده ايه اللي بيحصل؟ صوته بيرفع زي العود او الجيتار او اي حاجه او الكمانجه. وهو مرخي، هو له طول معين، بس هو مرخي غير وهو مشدود قوي. كل ما بشده بيصدر رنه اعلى. الابعاد هي الرنه، تغيير الرنه اللي بتصدرها الاحبال الصوتيه او الحنجره. ازاي؟ انا دلوقتي بصدر النغمه العاديه بتاعت الكلام. لما احب، يعني انا دلوقتي بقول لما احب اخلص صوتي عن كده هتبقى الرسمه كده. هيبقى الطول ده بيقل كده عن الرسمه تحت. هتبقى اقل، الطول اقل، هتبقى كده بتنضبط. طب لو انا عليت صوتي قلت بتبقى كده، بتبقى اطول يعني صوت حاد. اغلظ او اقصر يعني صوت غليظ.
تعالى اوريكم فيديو هنعمل لمنظار حنجري بيختبر سلامه الاحبال الصوتيه. لكن انا هوريكم الاحبال الصوتيه عامله ازاي. ظاهره في الفيديو دي الاحبال الصوتيه، الاثنين البيض دول، ودي الحنجره، ده جدار الحنجره، تمام، ودي القصبه الهوائيه، ودي الغضاريف بتاعه الحنجره اللي هتحرك الاحبال الصوتيه. بص كده، ده صوته العادي ليه؟ بيتكلم بيه، هو بيتكلم كده. الاحبال الصوتيه كده بتهتز، بتصدر الصوت رقيقه جدا. سبحان الله. تخيل بقى الحقل بتاع الرقيقه دي، الاحبال الصوتيه الرقيقه دي اللي احنا بنبهدلها معانا في الزعيم. نركز. ايه اللي حصل؟ صغرت الاحبال الصوتيه لما طبقه الصوت بقت غليظه، لقينا حجم طولها بقى ايه؟ اكثر. تعال نشوف تاني، رجعها تاني. بص غليظ، بقت قصيره ازاي، حجمها قصر. شوف بقى لما يرفع طبقه صوته ويخليها حد هتبقى عامله ازاي. شايف بقت طول ايه؟ كده بقت غليظه، قصرت. تمام؟ ده الفرق اللي كنت عايز اوريه لكم. اذا الابعاد هي المقدار اللي انا بفتح فيه الحنجره سواء بالطول او بالقصر. تمام؟ تعال نقارن بين العجم والنهاوند كابعاد. بين الدو والري، نقول مع بعض دو ري دو ري، ده بعد. تمام؟ ري مي ري مي، تبقى كلها على بعضها دو دو ري مي دو ري مي. نيجي للنهاوند دو ري، هي لكن هنا نص مش واحد. ايه اللي بيحصل بقى في حاله النص دي؟ التردد، المكان في الحنجره اللي بيصدر منه المي بيبقى اغلظ سنه من التردد اللي بيصدر عنه المي العاديه. المي اللي بيمل بتبقى اقرب. يعني انا لو بقول انا همشي دلوقتي بين الدو والري خطوه، دو ري ري مي، بعيده. لا في النهاوند بقى يبقى كده دو ري ري مي، المي قربت. يبقى علامه البيمول دي او النص بعد ده اكني ربطت المي بحبل وقربتها من الايه؟ من الري. نشوفها بالرسم. دي الدو على الحنجره، ودي الري، ودي المي. ده كده بعد وده كده بعد، ده واحد وده واحد. تمام؟ ملهاش علاقه بالزمن نهائي. اقدر اقول اقدر اقول او اقدر اقول يبقى البعد هو العفو، انك تعفى الدرجه الصح من مكانها الصح في الحنجره، تشد احبالك الصوتيه بالمقدار السليم. تمام؟ نيجي نشوف ده العجم. في النهاوند بقى دو ري مي، ادي الدو وادي الري. بس المي مش مي طبيعيه، هي المي بيمل. فايه اللي بيحصل لها؟ اللي بيحصل لها ان انا بربطها بحبل واشدها اخليها في نص المسافه بين الري والمي اللي فوقيها، يبقى هنا. يبقى المي دي ايه؟ بيمل. ايه اللي حصل؟ قربت، ده واحد وده نص. بدل ما كنا بنقول دو ري مي هنقول دو ري مي مي دو ري مي. بزحلق الصوت من الري للمي، ري مي، مش ري مي بعيده، هنا ري مي قريبه.
خالص. تمام؟ والابعاد هي التي تغير المقام. ترتيب الابعاد هو الذي يغير المقام. اي حد درس احياء هيعرف ان البروتينات بتاعت الدي ان ايه اللي عندي زي اللي عند اي حد في الدنيا، كلنا عندنا نفس البروتينات، الادينين والجوانين كلهم واحد، لكن ترتيبهم ورا بعض هو اللي بيختلف. لو احنا قلنا مقامات الدو كلها سواء عجب او الحوالد او راست او نوع اصلا هم كلهم دو ري مي فا صول لا سي دو، اللي بيختلف ترتيب الابعاد وبعضها البعض وعلامات وجود علامات التحول. تمام؟ هو ده العامل اللي بيأثر في صدور الصوت بالنغمه دي. تمام؟ خلاصه القول ان مش النظري ده هو اللي هيخليك انت بتفهم، انت بتتعلم النظري عشان تبقى لو في خلط في ذهنك، انما الفاصل الحقيقي هو التطبيق. الفاصل الحقيقي لما انا اقول لك مثلا يا ياسر نقول دو ري مي دو ري مي، ده العجم تحفظها ان الدرجه الثالثه بتاعته بعيده، دو ري مي دو ري مي. انما لما اقول لهوند دو ري مي الدرجه الثالثه، يعني العجم الابعاد اهي، النهوند الدرجه الثالثه دي هتقرب تبقى كده دو ري مي. قول دو ري مي. علشان كده بنقول لازم الاذن تكون سليمه عشان تدرك الفروق دي. طب الفرق هنا نص درجه فملحوظ، ما بالك لما ناخد مقامات الفروق بينها ربع درجه. فلازم تكون الاذن شغاله قوي. الفيصل والفرق هو السمع الجيد. تمام؟ دلوقتي كده فسرنا اختلاف البعد عن الزمن. يعني الابعاد حاجه والزمن حاجه ثانيه خالص. ما حدش يقول لي البعد بين الدو ري واحد يبقى انا اقول دو ري ده واحد، انما لو نص يبقى دو ري او دو ري يأثر الايه؟ الزمن. طب يعني لو 4 بقى نقول دو ري، لا كده انت خلطت بين الابعاد وبين المد والزمن. الزمن ملوش علاقه بالابعاد. اتمنى تكونوا استفدتوا حاجه جديده، وده الفرق بين الابعاد والزمن، وايه اللي بيخلي كل مقام يختلف عن المقام التاني. شكرا ليكم وسلام عليكم.